السلام عليكم إخواني أخواتي، مرحبا بكم في فيديو جديد ومعلومة جديدة. اليوم إن شاء الله غنقدم لكم واحد الفيديو ديال واحد السيرو اللي يعرفوه الناس وتستعمل في هاد الأيامات بكثرة نظرا لهاد الجائحة، وكذلك نظرا للأزمة الصحية اللي كاينة، وداير فيروس الكحبة عند الدراري الصغار والكبار، وآلام الحلق يعني القرجوطة. كاين هاد الفيروس داير بزاف هاد الأيامات ديال لاغريب. هاد السيرو تيخرج بزاف، داكشي علاش قلت نشاركو معكم ونتعرفوا عليه عن قرب جميع. بالنسبة لهاد السيرو هو أكانديكس. سيرو هانتوما تتشوفوه معايا، هذا خاص بالسعال الجاف، بالكحبة الكحبة الخاوية اللي تنسميوها حنا، تنقولو الكحبة الخاوية يعني سعال جاف. هانتوما تتشوفو معنا تو سيش، يعني أكانديكس السعال الجاف. فيه الناس الكبار وفيه كذلك الناس الصغار. عندنا أكانديكس بنكهة المشمش، بنكهة المشماش الناس الكبار، هادي في لورونج. وعندنا هذا ديال الدراري الصغار، كانديكس سيغون اونفون، هذا بنكهة الموز. القرايه ديالو تتبان لكم. كما هو معروف على أكانديكس، هو كي قلنا سيرو ديال السعال الجاف، مضاد للسعال ديال الجهاز التنفسي. أن علاج السعال الجاف والتهيج السعال على المدى القصير، هذا تيداوي الكحبة الخاوية. تتداوى بهذا السيرو هذا مخير وتعرفوه الناس جميع. بالنسبة نذكرو موانع الاستعمال، عندنا ما تستعملش هذا الناس اللي عندهم الحساسية لأحد المكونات ديال هذا السيرو. ديك ديكستروميتاروفان، هذا مكون ديال هذا السيرو هذا، واللي عنده حساسية من أحد المكونات ديالو هذا ممنوع عليه الاستعمال. وكذلك اللي عنده ضيق التنفس، اللي عنده ضيق التنفس يعني اللي عنده الضيقة ما تستعملش في الكحبة، واخا تكون خاوية ديال الضيقة ديال موالين الضيقة ما تستعملش فيها. النساء الرضاعة الطبيعية كذلك، الحوامل والرضاع يجب استشارة الطبيب. هو ممكن استعماله ولكن خصوصا في الأيام المتقدمة الحمل ممكن استعماله، وفي الرضاعة كذلك تيدوز، ولكن خصو يجب استشارة الطبيب باش نعرفوا لي دوزاج باش غنقدروا ناخذوه. هذا هو. وعندنا الأطفال من 6 سنوات، هذا الأطفال. هانتوما أكانديكس الأطفال، هانتوما إلا قريتو هنا عندنا من 6 سنوات حتى 15 سنة، هادو الأطفال على المدى القصير الجاف والتهيج. هانتوما كتقراو معايا، يعني غير الواحد يقرا مزيان لابواط ويقرا لا نوتيس راه غيكون عارف. عندنا الثمن ديال هذا ديال الأطفال هو 19 درهم فاصلة 40، وعندنا الكبار فيه 31 درهم ونص. 19 درهم هذا ديال الدراري الصغار، وهذا 31 ونص. هكا تتعرفوا على أكانديكس سيرو من الكحبة الجافة، معروف وتيديوه الناس ولعما تيشكروه الناس كذلك في الكحبة الجافة. بالنسبة للأكانديكس نقولوا الجرعات يعني الاعتيادية هي معلقة كبيرة 3 الخطرات في النهار الناس الكبار، وحتى 4 الخطرات في النهار، يعني من 3 حتى 4 الخطرات في النهار. أقصى جرعة هي 4 الخطرات في النهار. كذلك بالنسبة للأطفال معلقة صغيرة 3 الخطرات حتى 4 الخطرات في النهار. هكذا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. تشكركم على المتابعة، اللي جديد معنا يشارك في القناة ويفعل زر الجرس، وكذلك يكومونتي لي كومونتير ديالكم تيهمونا وملاحظاتكم، وتنقول لكم إلى فيديو آخر إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله.